السلام عليكم ورحمة الله، ومرحبا بكم معنا فيديو جديد على قناتكم Auto Occasion Maroc لبيع السيارات المستعملة. اليوم ان شاء الله معنا مجموعة متنوعة من السيارات المستعملة للبيع. حاولت في هذا الفيديو نجمع لكم موديلات مختلفة باش نلبيو كاع الاذواق والميزانيات، سواء اللي باغي سيارة اقتصادية للمدينة او اللي باغي سيارة عائلية ديال السفر او الكسيبة. غادي نشوفوا مع بعضياتنا كاع التفاصيل ديال كل سيارة، الموديل، نوع الوقود، kilométrage وحالة الميكانيكية، بالإضافة للأثمنة ومعلومات التواصل المباشرة مع أصحاب السيارات بلا أي وسيط. فإلا كنتي مهتم وبغيتي يوصلك دائما الجديد ديال سوق السيارات، شارك معنا في القناة وفعل الجرس. بقاو معنا من بعد هذا ال intro باش نبداو مع أول سيارة. اول سيارة معنا اليوم كما كتشوفوا سكودا فابيا، موديل شهر 11 2019. السيارة كتجينا la boîte manuelle، deuxième main، ضاربة 76,000 كيلومتر، essence، كتواجد بمدينة اكادير. بالنسبة للثمن كيقول 128,000 درهم، 12,160,000 ريال. السيارة الثانية اللي معنا داسيا سانديرو ستيبواي، موديل 2021، la boîte manuelle، كتجينا مازوت، kilométrage ضاربة 132,000، كتجينا ب6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم. المدينة اللي كتواجد فيه السيارة مدينة أكادير. رونو 19 موديل 88، الديوانة 98، كتجينا essence، الضريبة السنوية 650 درهم، manuelle. بالنسبة للمدينة اللي كتواجد في السيارة مدينة مراكش. بالنسبة للثمن 29,000 درهم، 2,120,000، 2,180,000 ريال عفوا. نيسان كاشكاي موديل 2012، كتجينا ب la boîte manuelle، كتجي العامرة، غير ال jantes اللي ما فيهاش jantes aluminium. بالنسبة للمدينة كتواجد مدينة تارودانت. بالنسبة للثمن كيقول 12,400,000. أي 124,000 درهم. نيسان كاشكاي موديل 2018، هذه سيارة أخرى نيسان، manuelle، 6 ديال rapports، اليد الثانية ديالها deuxième main. بالنسبة لل kilométrage ضربة 75,000 كيلومتر، يعني السيارة باقا نقية كما كتشوفوا. carte grise، البنوات باقي مبدلين جداد، فيها جوج سوارد ديالها كما كتشوفوا، السيارة باقا نقية. بالنسبة للمدينة اللي كتواجد في السيارة مدينة أسفي. بالنسبة للثمن كيقول 192,000 درهم. السيارة اللي معنا سيارة داسيا دوكير 2019، كتجينا la boîte manuelle، matricule الرباط. كما كتشوفوا ال coussin كبير تبارك الله، راكم عارفين دوكير، matricule الرباط، ولكن المدينة اللي كتواجد فيه السيارة مدينة بني ملال. بالنسبة لل kilométrage اللي ضربة السيارة 198 كيلومتر، يعني السيارة باقا جديدة ما ضربة والو. بالنسبة للثمن كيقول 13,800,000. Renault Latitude موديل 2013، deuxième main، هي الثانية ديالها، كتجينا ب8 ديال الخيل، faible consommation، زوينة في ال consommation، la boîte automatique 7 rapports، ال sièges فيهم chauffants و électriques. بالنسبة للثمن كيقول 110,000 درهم، أي 11 مليون. معنا Clio Campus موديل 2014، كتجينا la boîte manuelle، essence، فيها كاميرا القدام واللور، jantes aluminium. بالنسبة لل kilométrage ضاربة 144,000. المدينة اللي كتواجد في السيارة مدينة طنجة. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 68,000 درهم، 6,160,000 ريال. معنا آخر سيارة أودي، أنا Audi Q5 ال S Line موديل شهر 10 2021، ديوانة 2025، matricule الرباط، لكن السيارة كتواجد مدينة بني ملال. بالنسبة لل kilométrage اللي ضاربة 136,000 كيلومتر. وبالنسبة للثمن كيقول 56 مليون. الى هنا المتابعين الكرام كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو ديال اليوم، وشفنا كاع السيارات اللي معروضة معنا اليوم. كاع ارقام الهواتف اصحاب السيارات غتلقاوها في صندوق الوصف اسفل الفيديو. قولوا لي في التعليقات شكون هي احسن سيارة عجبتكم في هاد التشكيلة، شكون اللي جاوكم الاثمنة ديالهم مناسبين، وإذا كانت عندكم اي ملاحظة او اقتراح خلوها لي في التعليقات. ما تنساوش تدعمونا بالاعجاب وتشتركوا في القناة اذا باقي ما اشتركتوش باش يوصلكم الفيديو الجاي اول ما ينزل، نتوما الاولين. تبارك الله عليكم، وشكرا بزاف على وقتكم والمتابعة ديالكم، ونشوفكم في الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.